سلام متتبعين ديالي العزاز، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نوجد معكم الرفيسه بالدجاج البلدي. غادي نوجدها انا باللحم ديال ال bébé البلدي. هنا عندي بصله والثومه. غادي نوجد دابا العطريه. غادي ندير اللحم القياس اللي بغيت. غادي ندير شوية ديال الماء، سكينجبير، خرقوم، البزار، التحميره والملحه. غادي نزيد شوية، غادي نكثر المرق والثومه. غادي نلوحها في صوص هكا، ورقة سيدنا موسى وشوية ديال الزيت. غادي نحطها طيب. غادي نزيد واحد الراس ديال البصله مخلط، وغادي نخليه يتشحر، وربطه ديال المعدنوس. غادي ندير شوية ديال الحلبة اللي تيبغيها، غير واحد شوية، واحد المعلقة صغيرة، ومعلقة ديال حب برشان. صافي غادي نمرق ديالنا الجهد فاش غادي يطيب، لان تياخذ الطياب، هذا بلدي تياخذ الطياب. صافي غادي نسد عليه دابا ونخليه يطيب. غادي نشوف دابا اللحم ديالي واش طاب. وهذا غادي نزيد ليه العدس والفول. وغادي ندير البصله مدورة باش تبقى باينة. غادي نزيد واحد شوية ديال زيت الزيتون، وندير راس الحانوت اولا المساخن. هانتوما دابا غادي نرجع نسد عليها وتكمل الطياب. عجنت العجينة ديالي وخليتها ترتاح واحد شوية، وغادي نورقها دابا. غادي نسرحها، غادي نسرحها ونديرها طيب. غادي ندير المقله تسخن ونرشها بالزيت. وغادي نرمي المسمنه ديالي، غادي نرشها من هذا الوجه، وغادي نقلبها. نخليها حتى تحمر واحد شوية ونزيد عليها الثانية. صافي غادي نزيد وحده ثانية فوق منها وغادي نستمر. هاد الطريقة كيجي خفيف، ما تياخذش الزيت بزاف، انها تيكون خفيف ما تيتقلش. شفتوا كتكون وحده فوق وحده. دابا غادي نزيد ثانية هنا على الوجه ونقلبها ثاني، وغادي يطيب على هذا الشكل. كيجي هكذا. كنتمنى يكون واضح لكم. غادي نقلبها، هذه راه كتكون طيبة. صافي نقلب الاخرى تكون طيبة ثاني. كيجيو مرقين وما تياخذوش الزيت بزاف، انك تاكلي ما تيقهمكش، يكون ناشف، كيجي الصراحة زوين. صافي غادي نحيد دابا هادو، وغادي نزيد ثاني طبقه اخرى. دابا غادي نقطعهم طريفات صغار. درت واحد الطبقة ثانية، صافي غادي نحيدها. تيجيو مفروقين، تيجيو ساهلين في التقطاع. صافي غادي نقطعو على هذا الشكل وغادي نسقيه. صافي غادي نسقي دابا. صافي تيجي على هذا الشكل كيف ما شفتوا الرفيسه ديالي اولا الحميس.